وضيوفنا الكرام، يطيب لي أولا أن أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد وقفت بين أيديكم لأتحدث أمامكم عن موضوع التوحيد الذي هو أول حق الله على العبيد. أيها الحضور الكريم، إن موضوع التوحيد موضوع عقائدي هام، من أجله بعث الرسل، ومن أجله أنزلت الكتب، ومن أجله قامت معارك بين الحق والباطل، وبين الخير والشر، ومن أجله ابتلي الأنبياء وأتباعهم بأنواع الهموم والمصائب، فبعضهم قتلوا، وبعضهم أخرجوا من ديارهم، وبعضهم عذبوا عذابا شديدا، وبعضهم هددوا وكذبوا، ولكنهم ظلوا يدعون إلى عبادة الله، لا يرجون من الناس جزاء ولا شكورا. إخواني في الله، كلنا يعرف أن الإسلام له 5 أركان أساسية كما ذكرها رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث له قائلا: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما. عباد الله، إن التوحيد هو الركن الأول الأساسي للإسلام، تقوم عليه بقية الأركان وتبنى عليه سائر الأعمال، فإن كان هذا الأساس سليما قديما استقامت سائر الأعمال، وكلها مقبولة عند الله وينتفع بها صاحبها في الآخرة. وإن اختل هذا الأساس فسدت سائر الأعمال وصارت هباء منثورا وتعبا على صاحبها في الدنيا وحسرة وخسارة يوم القيامة. ولذلك كان التوحيد أول موضوع في دعوات الأنبياء والرسل عليهم السلام، فقد ذكر القرآن الكريم أن نبي الله نوحا، ونبي الله هودا، ونبي الله صالحا، ونبي الله شعيبا، وغيرهم من الأنبياء عليهم السلام قالوا لأقوامهم في أول ما قالوا: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقد اهتم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالتوحيد أعظم اهتمام، فكان يجمع عشيرته ويدعوهم إلى الله، وكان يطوف في سوق عكاظ وفي سوق المجاز ويقول للناس: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ومرة قال لعبد الله بن عباس، وكان غلاما صغيرا في ذلك الوقت، قال له: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولم اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. قال هذا توثيقا لمعنى التوحيد في قلبي، وفي هذا أسوة حسنة للمؤمنين كلهم أن يعرفوا معنى التوحيد ويعظموا أمره. إخواني في الله، إن دلائل وحدانية الله تعالى وألوهيته وربوبيته تظهر بها المظاهر الكونية لأولي القلوب والأبصار، ولكنها لا تحصل إلا بالتفكر والتدبر، ولا تدرك إلا بالتعمق والإمعان. من أجل ذلك يحث القرآن الكريم جميع المسلمين على التفكر في خلق السماوات والأرض والبحار والأنهار، وفي تسخير الشمس والقمر، وفي تقلب الليل والنهار، ويركز الأساليب المتنوعة في
بأمكنة متعددة على هذه النقطة الهامة المهمة، ويقدم الحجج والبراهين على تفرده ووحدانيته وعلى ربوبيته وألوهيته. فقال تعالى: فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فمن تأمل هذه السماوات في بنائها وارتفاعها وهذه الأراضي في سعتها وامتدادها ونظر في البحار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وتفكر في تقلب الليل والنهار وما ذرأ في الأرض من الحيوانات المختلفة ألوانها ومن النباتات المتنوعة طعومها يدرك بداها. إن الله واحد متوحد أحد فرد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومعنى التوحيد أن نؤمن بأن الله واحد في ألوهيته، واحد في ربوبيته، واحد في أسمائه وصفاته، فلا معبود إلا هو ولا رب العالمين إلا هو ولا خالق إلا هو ولا مدبر للأرض والسماء إلا هو ولا محيي ولا مميت إلا هو ولا حاشر ولا ناشر إلا هو ولا قاضي الحاجات ولا كاشف الكربات إلا هو لا يتحرك متحرك إلا بإذنه ولا يسكن ساكن إلا بإشارته. إخواني في الله، علينا أن نهتم أولا بأمر التوحيد والإيمان، فقد ضعف اليوم إيمان المسلمين وكثر فيهم الجهل والأمية وانتشرت فيهم البدع والمنكرات. إن الإيمان الصحيح هو علاج لكثير من أمراض المجتمع الإسلامي اليوم. وفقنا الله تعالى لهذا وأسعدنا في الدارين وتقبلنا في الصالحين، آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.